الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا إخوان، إن الحركة للتحرير من الهند موضوع هام لنا، لذلك اخترت هذا الموضوع بهذه المناسبة السنوية لألقي أمامكم مشاعري وأحاسيسي حول هذا الموضوع. يا إخوان، هذا من المعلوم لديكم أن بلادنا الهند كانت منبعا للوثنية البغضاء الفحشاء. إنها كانت أكبر مركز للوهميات والخرافات. أهاليها كانت بعيدة كل البعد عن الإنسانية وشرافتها، عن الإنسانية وكرامتها، عن الإنسانية وخصائصها. إنها تعيش عيشا جاهليا، عيشا ضلالا، عيشا فاسقا، عيشا باطلا، عيشا يعدل عن المنهج القويم المستقيم، عيشا أقرب وأشبه بالحيوانية والوحشية، حتى جاء البطل الإسلامي الجريء محمد بن قاسم فنادى أول مرة في دياجير الكفر والشرك كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، ونور البلاد بالنور الرباني ورفرف راية الإيمان. ثم تسلسلت الفتوحات الإسلامية للإسلام والمسلمين في هذه البلاد العريقة في الزيغ والضلال، وتدوغ شأنهم شرقا وغربا، شمالا وجنوبا، حتى آلت الحكومة الإسلامية في أسرة مغل التي تولت إلى مدة مديدة، لكن ملوكها الآخرين تغفلوا وتعيشوا، تقاتلوا وتخالفوا. إنهم شغلوا بالمشاغل الذاتية وأعرضوا عن المهمات الحكومية. إنهم شغلوا بالمصالح الفردية وأعرضوا عن المسؤوليات الهامة، وأعرضوا عن الواجبات الرعية. هذا في جانب، وفي جانب آخر أن الإنجليز كان في مرصد، إنه منتظرا للفرصة، منتظرا للموقع المناسب، منتظرا للهجوم على البلاد. فهذا كانت له فرصة ثمينة، فتسرب داخل البلاد رويدا رويدا، وتوغل في إيوان الحكومة شيئا فشيئا، حتى تم له النفوذ في طول البلاد وعرضها، وتغلب له الرسوخ في داخل البلاد وإيوانها. فما لبث إلا تحكم وتسيطر على هذه الحكومة الهندية، وعزل الملك المسلم بهادر شاه ظفر، ونفاه إلى رنكون، وقتل أبناءه في أبشع شكل وأفظع. يا إخوان، ماذا وقع بعد؟ ماذا حدث؟ إنه تسيطر ظالما جابرا، تسيطر حاكدا حاسدا، تسيطر شاطرا قاتلا، تسيطر غاشما جائرا، تسيطر منتكما للإسلام والمسلمين، فوضع السيف في أهاليها وقتلهم قتلا، وسفكهم سفكا، واستعبدهم استعبادا، ونهبهم نهبا، وغصبهم غصبا، وشردهم تشريدا. فكانت المعيشة ضيقا ضنكا، والحياة ضاقت ذرعا. يا إخوان، في هذه الأحوال البئيسة الضيقة خرج الرجال الغيورون والعلماء الربانيون والأبطال المجاهدون والشبان المسلمون الأوفياء، يتجمل بذكرياتهم وتزحياتهم تاريخنا لحركة التحرير. إنهم خالفوا هذا النظام الجائر من الإنجليز، إنهم خالفوا حكومته وثاروا عليها ثورة عميمة عميقة، ونفقوا ضدها روح الجهاد والقتال. إنهم تحملوا مشاكل شاقة، تحملوا مصائب فادحة، تحملوا القتل والضرب، تحملوا الحبس والنفي، تحملوا كل شيء من النفس والنفيسة. هذا تيبو سلطان الذي عانق الشهادة، وهذا جعفر تانيسري وأصحابه الذين عانقوا كزاء الشنك باسمين، فاشتد جنون بارسا وحول كزاءهم إلى النفي المؤبد.
هذا شيخ رحمة الله كيراني والشيخ عبيد الله السندي والشيخ محمود الحسن الديوبندي والشيخ حافظ زامي شهيد، وفي الأخير الشيخ حسين أحمد مدني والشيخ بركة الله أبو بالي والشيخ محمد علي جوهر والشيخ أبو الكلام آزاد، وما إلى ذلك من العلماء والأبطال المجاهدين الذين أرخوا تاريخا عظيما للتضحيات الهائلة والخدمات الجبارة، تاريخا فاخرا، تاريخا عجيبا متحيرا، تاريخا بليغا معجزا. هؤلاء العلماء ورفقاؤهم الذين قاموا دورا فعالا أدوا فعالا عظيما من إشعال الحرب في ميدان شامل وإقامة الحركة من منديل الحريري، وثبتوا ثبوت الجبال الراسيات وقاوموا مقاومة شديدة حتى فر الإنجليز رافعا ذنبه خائبا خاسرا إلى وطنه الأصيل. فالجملة أن ذرة من ذرات هذه البلاد تشهد بدماء الشهداء المسلمين الذين قاتلوا واستشهدوا في سبيل تحرير البلاد. يا إخوان، يجب علينا أن نشعر بدسائس أعدائنا فنجيبهم جوابا مفعما مسكتا، فلا يكونوا ناجحين في غرضهم المشؤوم، وندعو الله تبارك وتعالى أن يحفظنا من شرور الحاسدين ومكر الماكرين. أكتفي بهذه الكلمات.